مرحبا بك مكرم في راديو باب جديد. مرحبا براديو باب جديد ومرحبا بكل مستمعي راديو. يعيشك. donc saison جديدة مكرم السنة، واكيد يظهر لي ال hand ديما عودتنا بال titre ويت. والله بالحق معناها saison جديده، معناها بعد saison اللي تعدات كنا توجنا بها بكاس تونس، معناها saison هذه تو دخلنا في ال préparation، عندنا هذه ال cinquième semaine، كانت تحضيرات طيبة معناها وكانت الامور كل مريقله. لحقوا علينا les internationaux تو بعد رجوع من البرازيل، رحبوا بهم اليوم، وان شاء الله معناها باش نكملوا في فرد rythme وفرد niveau. ان شاء الله سنة نحاولوا نتوجوا باكثر تيتروات ان شاء الله من عام. ان شاء الله. ممكن يظل سنة معناتها saison سنة تعرف رجوع شوية l'Étoile زاد مكرم بخلاف l'Espérance، كنا pratiquement بيننا وبين l'Espérance، يظل زاد حتى l'Étoile رجعت شويه، صعب الامور شوية ال saison هذه. والله بالطبيعة l'Étoile ديما تقعد l'Étoile، معناها ماناش حتى عملناه اللي قبله، معناها l'Étoile بالحق كنا معناها نفوقوا عليها حتى في سوسه، mais السنة تكون اصعب معناها شويه، والنادي الافريقي زاد يقعد ديما معناها ال hand وذاك ال statut نتاعو وذاك لعبنا، معناها مش نبدلوا حتى شيء، معناها quel que soit l'Espérance l'Étoile احنا نلعبوا على ال titre، معناها لازمك تربح الناس كلها. اكيد ان شاء الله. يعطيك الصحه، يعيشك.